السلام عليكم. الاكتئاب خاصة عند المراهقين، الاكتئاب كمرض هنبقى نتكلم عنه في حلقة كاملة، ولكني هنا بختص الاكتئاب عند المراهقين. ابنك او بنتك او ابنك او بنتك بتبدأ تحس ان في حزن وفي صعوبة في التفكير. الاكتئاب مش مجرد حاجة بتحتاج إرادة عشان تتخلص منها، مش محتاجة انك تكون راجل وما ينفعش تبقى زعلان كده. هنتكلم ان شاء الله النهاردة عن الاكتئاب عند المراهقين، الأعراض والأسباب والمضاعفات اللي أنا ممكن أشوفها، وايه سيناريوهات العلاج والحاجات اللي انا اقدر اعملها سواء مع نفسي او سواء مع ابني او بنتي. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا متنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. بالنسبة للأعراض، الأعراض هنا بنقسمها لشقين، اختلاف في المشاعر واختلاف في السلوك. طيب الاختلافات اللي ممكن نشوفها في المشاعر بتبدأي تلاحظي بقى ان في حزن ونوبات بكاء بدون سبب، احباط وغضب حتى لو على حاجة تافهة، يأس وفراغ وعصبية، بتحس انك مش طايق كلمة من حد، بتتلكك عشان تتخانق مع الناس. يبدأ الموضوع يزيد لفقدان في الشغف والاهتمام، بتبدأ تحس ان انت فاضي من جوه، مش حاسس بقيمة نفسك، بالاضافة لسلبية في التفكير وانك مش قادر حتى تتعامل ولا تنخرط مع الناس، سواء من الاهل سواء من الاصدقاء. الموضوع بيبدأ يزيد لحد ما توصل لافكار انتحارية او انتحار حتى. كل دي تغيرات في المشاعر انت بتبدأ تلاحظها على ابنك او بنتك. طيب دي تغيرات في المشاعر. ايه التغيرات في السلوك اللي انا ممكن اشوفها؟ التعب وفقدان في الطاقة وصعوبة في التفكير وتعاطي في الكحول والمخدرات. بيبدأ الموضوع لتغيرات في الشهية، ممكن توصل لزيادة في الوزن وعزلة اجتماعية وشكاوي متكررة من ألم وصداع في الجسم بدون سبب مرضي، بالإضافة لتأخر أو ضعف في الدراسة. طيب انا كأب او انت كأم تبدأي ازاي تفرقي ما بين الحاجات اللي بتيجي في سن المراهقة وما بين اكتئاب المراهقة اللي انا بتكلم عنه؟ في دي مش هنقدر نحددها بالظبط غير معاك انت بتبدأ تتعامل مع طفلك وتشوفه، بتتكلم معاه، بتشوف وجهة نظره في الحياة ايه. لو لقيته كاره الدنيا واللي فيها ومش طايقها وعاوز يخلص منها في اي وقت، فده بنسبة كبيرة اكتئاب مراهقين. هنا بنبدأ بقى نتوجه للرعاية الطبية. الراجل بيفكر في انتحار، فساعتها لازم ما تسيبوش، ده ما ينفعش تسيبه لوحده اصلا، بتفضل معاه وتبدأ تطلب له الرعاية. انما بقى لو عادي متضايق شوية، الحاجات اللي تقدر تحس انها طبيعية ومش هتوصل لمشكلة كبيرة بعد كده، دي تكون فترة مراهقة عادية. طيب جميل، دي الأعراض سواء تغيرات في السلوك أو تغيرات في المشاعر. بالإضافة احاول اميز منهم ازاي. ايه بقى اسباب الموضوع ده؟ هو مفيش سبب واضح للاكتئاب، ولكني ممكن نقول حاجات ممكن تنفع. اولا كيمياء الدماغ، فالناقلات العصبيه المسؤوله عن نقل الاشارات العصبيه من المخ من منطقه لمنطقه احيانا بتتعطل، بالتالي ممكن تعمل لي اكتئاب. مشاكل وراثيه، فلو انت ابوك او مامتك بيعاني من الموضوع ده، عانوا من امراض نفسيه قبل كده، ممكن يكون الموضوع بسبب ده. او لخبطه في الهرمونات، فعدم توازن الهرمونات ممكن يعمل لي الموضوع ده برضه. رابع واهم نقطه، صدمه في الطفوله، فلو شخص فقد باباه او مامته في مرحله الطفوله او تعرض لاساءه جسديه او اساءه نفسيه في مرحله الطفوله، ممكن تكون سبب انه لما يكبر يصاب باكتئاب المراهقين. طيب جميل، ايه بقى عوامل الخطر؟ مش اسباب، ولكن وجودها بيزود لي من احتماليه الاصابه باكتئاب المراهقين، والناس دي لازم ناخد بالنا منهم في التعامل معاهم. اولا مشاكل في الذات، بمعنى انا شخص عندي زياده في الجسم، سمين، عندي تخين مثلا، فأنا كطفل بتعرض لكمية غير طبيعية من التنمر من الأطفال صحابي في المدرسة. صحابي بيفضلوا يتريقوا عليا باستمرار، فاتخلقت جوايا حاجة خلتني ما عنديش ثقة في نفسي. الناس دي معرضين لاكتئاب المراهقين عند سن المراهقة، فالناس دي بناخد بالنا منهم. كنا عملنا حلقة كاملة عن السمنة عند الأطفال، ممكن أسيبها لك في الآي هنا أو هنا وتحت في صندوق الوصف، ممكن ترجع لها، هتفيدك بشكل كبير. دي بخصوص السمنة بس، ده مثال بسيط، ممكن اي سبب تاني. طفل مش موفق دراسيا ومثلا عنده تأخر في بعض الحسابات او حاجة، فبتبدأ الناس تتريق عليه. ففكرة ان حد يسخر منك في سن صغير بتكون ريسك فاكتور او عوامل خطر او داعي اكبر ان يجيلك اكتئاب في سن المراهقة. او انك تشوف موقف سلبي اثر عليك وانت صغير، وبالذات بين الابوين. لو الابوين منفصلين، لو حصل عنف ما بين الاب والام، لو حصل
اي حاجه من دي الطفل بالتبعيه بيبدا يعاني من الموضوع ده. ولو الطفل بيتعاطى الكحول والمخدرات، هتقول لي ازاي طفل بيعمل كده؟ بسيطه، ناس كتير بتعمل كده من ورا اهلها بدون ما الاهل يكونوا عارفين من اساسا. طيب ايه المضاعفات اللي انا ممكن اشوفها؟ هو لو الموضوع اتساب بدون علاج بنبدا نشوف مضاعفات خطيره جدا، زي تعاطي المخدرات والكحوليات، لان الطفل مش لاقي سبيل ان هو يفرغ طاقته، مش لاقي سبيل يلهي نفسه بيه من اللي هو متضايق منه، فبيبدا يلجا للوسائل الغير قانونيه زي الكحوليات والمخدرات، بيبدا يتاخر في دراسته بشكل كبير، واخيرا انتحار او محاولات انتحار. كل دي مضاعفات ممكن نشوفها للطفل. طيب ايه سيناريوهات العلاج بقى؟ وهنا الدور ليك انت كأب وليك انت كأم. العمودين دول هم اساس العلاج بشكل كبير. السايكوثيرابي او العلاج النفسي بدور كبير جدا، الدكتور ثم الاب والام. بنبدا في بعض الاحيان نلجا للادويه، ولكن برضه دي تحت اشراف الدكتور، هو اللي بيكتبها لك، هو اللي بيظبطها لك، هو اللي بيظبط لك السيشنز او الجلسات اللي بتتابع معاه بيها. ولكن انت كأب وانت كأم المسؤولين عن واحد، الدفاع عن طفلك باستماتة. اي حد يحاول يقلل من ابنك باي شكل من الاشكال لازم تدافع عنه. ما ينفعش حد يتريق عليه او يسخر منه وانت تسكت. حتى مجرد السكوت بيخلق في الطفل حاجه على المدى البعيد بتعمل له مشكله تانية. الاب والام لازم يكونوا قريبين من بعض. لو الاب او الام مرضى نفسيين غير مؤهلين للزواج يبقى بلاش اطفال من البدايه. ما ينفعش تجيب طفل والاب والام يحصل انفصال ما بينهم، انت كده بتأذي الاطفال دي. طيب لو حصل طلاق يكون طلاق بالمعروف، بدون ضرب، بدون سب، بدون اهانه، لان الاطفال بيتزرع جوه عقلها النقطه دي، وبيخلق لنا اطفال عندهم مرض نفسي زي الاكتئاب اللي مشاكله كبيره جدا. بالاضافه انك لازم تاخد بالك من تصرفات ابنك، لازم تاخد بالك من صحاب ابنك، لازم تاخد بالك من تصرفاته في الكحوليات والمخدرات لو بيشرب حاجه. بالاضافه انك لازم تهتموا بولادكم. الاب والام دورهم الاساسي هو تربيه الابناء. الام ما ينفعش تخرج وتسيب بيتها، الاب ما ينفعش يخرج والام يخرجوا ويسيبوا الطفل يتربى في الشارع او يتربى في الحضانه او يتربى على اصحاب انت مش عارف هم مين. ودي نقطة مهمة جدا. الأهل هم المسؤولين عن التربية. غياب الأم في الفترة الأخيرة هو اللي خلق كل المشاكل دي. المشاكل دي ما كناش بنسمع عنها بالشكل ده طول ما الأم كانت مراقبة، الأم كانت ملاحظة، الأم بتشوف التصرفات اللي بتحصل. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور احمد شامي، دكتور علاج طبيعي مختص سواء التغذيه العلاجيه. ما تنساش تتابعني على الانستجرام، عايزين بقى نعمل سوايب اب ونوصل 10000 فولورز على الانستجرام. بس كده، سلام عليكم.